أهلا بكم في قناة فكايرة. إيه الفرق بين نظام الفيجن ونظام البلانت بيست؟ وإيه الفرق بين البلانت بيست والماكروبيوتيك؟ وإيه الفرق بين الماكروبيوتيك والقائمة لا تنتهي؟ في الفيديو ده هعرفكم على الفروق بين الأنظمة الغذائية المختلفة، وكمان إيه النظام الغذائي الأمثل اللي هيخلي صحتكم ولا أحسن من كده ويحميكم من كل الأمراض. خليني أكد على حاجتين قبل ما ابتدي، وهو إنه الأنظمة الغذائية هي لستة طويلة جدا من الأنظمة، لا يمكن إن أنا أحصرها في فيديو. فمثلا أنا مش هتكلم عن نظام الكانجاتيريان اللي الناس فيه بيمتنعوا عن طبعا اللحوم، ولكن بياكلوا لحم الكانجرو. أكيد عرفتوا الدايت ده ابتدى فين. ولكن أنا هركز على الأنظمة الغذائية الهدف منها يكون الصحة، وكمان الأنظمة الغذائية الأكثر شهرة. خلينا نبتدي بالنظام الغذائي الأومنيفور، واللي فيه الناس بتاكل نباتات وحيوانات، وده اللي كان الناس بتعمله على مدار الحياة في العهود السابقة وحتى الآن. نيجي بعد كده للبوليتاريانز، وهم الناس اللي بيتوقفوا عن أكل الثدييات ولكن بيأكلوا الفراخ. في ناس بسكيتيريان زي كده، وهم الناس اللي بيمتنعوا عن اللحوم والفراخ وبياكلوا الأسماك. والحقيقة بالمناسبة دي أنا فكرت بما إني باكل أسماك ولكن ما باكلش اخطبوط ولا كاليماري، إن أعمل نظام جديد هو التريزيان للناس اللي بتتبع هذا النظام اللي بيمتنعوا فيه عن اللحوم والفراخ وكمان الكاليماري والأكتوبوس. ندخل بعد كده على الفيجيتيريانيزم، وهو النظام الغذائي النباتي. بينقسم إلى لاكتو فيجيتيريان، وهما الناس اللي بيمتنعوا عن أكل البيض، والأوفو فيجيتيريانز هما الناس اللي بيمتنعوا عن الألبان. ندخل بعد كده على الفيجانيزم، والفيجانز في المقام الأول يهمهم الحيوان، وبالتالي فهم بيمتنعوا عن أي منتج من منتجات الحيوان بما في ذلك اللبن والبيض والعسل، لأنهم بيقولوا إن النحلة بتعمل العسل ده لنفسها وللخلية بتاعتها مش للإنسان. برضو عشان أوضح نظام الفيجانز أكتر، مثلا المشروم أو الفطر ممكن يكون ناس تعتبر إنه هو نباتي، ولكن بالنسبة للفيجانز فطر الترافلز بيستخدم فيه الخنازير والكلاب في البحث عنه، وبالتالي فهو غير فيجان، not vegan. وانا عملت فيديو قبل كده على قناة يونيك تي في عن الفيجانز لو حد عايز يعرف اكتر، وكمان عملت فيديو تاني مع اقوى رجل فيجان في العالم. بعد كده في الرو فيجانز، وهم الناس اللي مش بس طبعا بيتبعوا كل ما يمتنع عنه الفيجانز، ولكن كمان ما بيستعملوش اي اكل مطهي، فبياكلوا كل حاجة نية. عادة بيعتمدوا على السموثيز، على البودينجز، فدول الرو فيجانز. خليني كمان اتكلم عن البنانا ايلاند. البنانا ايلاند اكشلي هو مش نظام غذائي مستمر زي الانظمه الغذائيه اللي انا اتكلمت عنها، يعني مش بيكون مدى الحياه، ولكن في ناس بتقدر جدا البنانا او الموز، وبيعتبروا انه مادام الشمبانزي بياكل موز وصحته كويسه جدا، فهو بالتاكيد بياخد كل القيمه الغذائيه من الموز. فهم يا اما بياكلوا الموز لفترات طويله، او هم بيدخلوه بشكل كبير جدا في نظامهم الغذائي. البلانت بيست دايت هو اللي الناس بياكلوا فيه هول جرينز او حبوب كامله، وبيقللوا او بيمتنعوا تماما عن اللحوم، وكمان بيمتنعوا عن المواد المشبعه، المواد الدهنيه المشبعه زي الزيوت، وبيمتنعوا عن السكر وعن الملح وعن اي حاجه محفوظه. الماكروبيوتيك هو كونسبت مختلف، هو بيعتمد على توازن الوجبة ما بين الين واليانج، تكون بالانس، يكون طاقة الين وطاقة اليانج متوازنين، فبيكون 60% تقريبا حبوب كاملة، و30% خضروات، و10% بروتينات سواء من مصادر نباتية أو حيوانية. وكنت عملت فيديو قبل كده حكايتي مع الماكروبيوتيك لو حد عايز يعرف أكتر. خلينا أقول إن كل الأنظمة الغذائية اللي أنا ذكرتها دي أصحابها اللي بيتبعوها
عندهم كل الأبحاث والإثباتات اللي بتقول إن النظام الغذائي ده هو النظام الغذائي الأمثل، وعندهم تحاليل الدم اللي بتأكد قد إيه إن هم باتباعهم هذا النظام الغذائي تحليل دمهم هايل جدا، وبياخدوا كل القيمة الغذائية اللي جسمهم بيحتاجها. فنيجي للسؤال، طب يا ترى أنهي نظام غذائي أنا مفروض أتبعه؟ الموضوع محير، وكنت عملت فيديو قبل كده عن هذا الكلام، ولكن خلينا أقول باختصار إنه أعتقد إن الموضوع محير بسبب إنه مفيش نظام غذائي واحد يصلح لكل البني آدمين. إحنا مختلفين، كل حد فينا يونيك، وبالتالي كل حد فينا بيحتاج نظام غذائي يونيك مناسب ليه. فاللي أنا ممكن أقترحه إن كل شخص يشوف إيه الحاجة اللي بتريحه وإيه الحاجة اللي مش بتريحه. يعني أنا مثلا مع عمل اختبارات الحساسية ما كانش عندي حساسية من الألبان، ولكن لما بشرب لبن بحس إن أنا مش مرتاحة، فبالتالي حاولت إن أنا أتجنب الألبان في نظامي الغذائي. أكيد طبعا في حاجات لازم نجمع عليها، زي مثلا الأكل يكون أورجانيك، يكون معروف المصدر بتاعه، ما يكونش مرشوش بالمبيدات، كل دي حاجات common sense يعني. ولكن كل شخص مفروض هو يكتشف ايه النظام الغذائي المناسب ليه. ده في اعتقادي الشخصي. لو حد عنده اي اقتراح تاني ياريت يكتبهولي في الكومنت، وارجو ان الفيديو يكون مفيد بشكل او باخر. ولو عندكم اي اسئلة ياريت تكتبولي في الكومنت.